بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي عدد من صلى عليه من خلقك. اللهم صل على سيدنا محمد النبي كما ينبغي لنا أن نصلي عليه. اللهم صل على سيدنا محمد النبي كما أمرتنا أن نصلي عليه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي عدد من صلى عليه من خلقك. اللهم صل على سيدنا محمد النبي كما ينبغي لنا أن نصلي عليه. اللهم صل على سيدنا محمد النبي كما أمرتنا أن نصلي عليه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي عدد من صلى عليه من خلقك. اللهم صل على سيدنا محمد النبي كما ينبغي لنا أن نصلي عليه. اللهم صل على سيدنا محمد النبي كما أمرتنا أن نصلي عليه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي عدد من صلى عليه من خلقك. اللهم صل على سيدنا محمد النبي كما ينبغي لنا أن نصلي عليه. اللهم صل على سيدنا محمد النبي كما أمرتنا أن نصلي عليه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي عدد من صلى عليه من خلقك. اللهم صل على سيدنا محمد النبي كما ينبغي لنا أن نصلي عليه. اللهم صل على سيدنا محمد النبي كما أمرتنا أن نصلي عليه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي عدد من صلى عليه من خلقك. اللهم صل على سيدنا محمد النبي كما ينبغي لنا أن نصلي عليه. اللهم صل على سيدنا محمد النبي كما أمرتنا أن نصلي عليه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي عدد من صلى عليه من خلقك. اللهم صل على سيدنا محمد النبي كما ينبغي لنا أن نصلي عليه. اللهم صل على سيدنا محمد النبي كما أمرتنا أن نصلي عليه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي عدد من صلى عليه من خلقك. اللهم صل على سيدنا محمد النبي كما ينبغي لنا أن نصلي عليه. اللهم صل على سيدنا محمد النبي كما أمرتنا أن نصلي عليه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي عدد من صلى عليه من خلقك. اللهم صل على سيدنا محمد النبي كما ينبغي لنا أن نصلي عليه. اللهم صل على سيدنا محمد النبي كما أمرتنا أن نصلي عليه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي عدد من صلى عليه من خلقك. اللهم صل على سيدنا محمد النبي كما ينبغي لنا أن نصلي عليه. اللهم صل على سيدنا محمد النبي كما أمرتنا أن نصلي عليه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي عدد من صلى عليه من خلقك. اللهم صل على سيدنا محمد النبي كما ينبغي لنا أن نصلي عليه
اللهم صل على سيدنا محمد النبي كما أمرتنا أن نصلي عليه وعلى آله وصحبه وسلم.